هل أسرعت بالهرب يوما بعد أن رأيت قطة قادمة نحوك؟ وهل انتظرت طويلا أمام منزلك لأن هناك قطة نائمة عند عتبة الباب؟ أو هل صرخت عاليا لمجرد أن رأيت قطة بالجوار؟ تعتبر تلك الحالة من أعراض فوبيا القطط، وهي خوف مرضي يحدث إذا تعرض الشخص في وقت سابق لهجوم أو خدش من أحد القطط أو رأى أحدا من أقاربه قد تأذى منها. وتلعب العوامل الوراثية والبيئية دورا هاما في تطور هذا النوع من الرهاب، وتنشأ هذه المخاوف في مرحلة الطفولة، كأن يسمع لقصة كان فيها القط شريرا ومؤذيا، فتتشكل لديه هذه الصورة الذهنية عن القطط. فإذا كان لديك فوبيا القطط فستقضي وقتك قلقا تفكر كيف يمكنك تجنبها، وهذا يؤثر بشكل كبير على حياتك اليومية، وخاصة أن القطط من الحيوانات الأليفة التي قد تكون منتشرة في كل مكان تقريبا، وقد تتوقف عن زيارة الأماكن التي قد تتواجد فيها، وحتى لو كان منزلا لأحد أصدقائك أو أقاربك. والآن كيف يمكنك أن تعرف إذا كنت تعاني من فوبيا القطط؟ إن الخوف الشديد عند رؤيتك لقطة أو سماع صوتها هي من أهم الأعراض لفوبيا القطط، ولا يقتصر الأمر على ذلك فقط، بل يمكن أن تشعر بالخوف كذلك عند رؤيتك لصورة أو رسمة لقطة، وتؤدي بعدها إلى ظهور الأعراض النفسية والجسدية، وقد تستمر لمدة 6 أشهر أو أكثر. ومن تلك الأعراض زيادة معدل ضربات القلب، وكذلك صعوبة التنفس بشكل طبيعي، ألم وضيق في الصدر، وكذلك الشعور بالدوار والغثيان، وقد يصل للإغماء في الحالات المتطورة، الرعشة والارتجاف نتيجة للخوف الشديد، اضطرابات في المعدة كنتيجة في التفكير مستقبلا في حدث تتواجد فيه قطة. ومن الأعراض النفسية هي الشعور بالخوف الشديد عند التفكير بالقطط، والتفكير مطولا في كيفية تجنب الطرق التي يمكن أن تتواجد فيها القطط، والمعاناة من قلق شديد عند سماع صوت قطة أو صوت مشابه لها. يجب مراجعة أخصائي نفسي للحصول على التشخيص الصحيح، وإذا ما تم تأكيد الموضوع يتم علاجك بأحد أنواع العلاجات التالية. أولا، العلاج بالتعرض، ويتم تعريضك لقطة بالتدريج بدءا بالنظر إلى صور قطط، ومن ثم أن تنتقل إلى مرحلة تحمل فيها الألعاب على شكل قطة، وفي النهاية تجلس بجانب قطة في قفص، ومن ثم تتخذ قرارك بمحاولة لمسها. وتتضمن تلك التقنية كذلك تمارين استرخاء لإزالة التحسس ومشاعر القلق والاكتئاب المرتبطة بالقطط، وذلك عبر ربط القطط بالاسترخاء بدلا من التوتر. ومن أحد العلاجات كذلك هي العلاج المعرفي السلوكي، ويستخدم لمعرفة أسباب حدوث تلك المشكلة وتغيير الأفكار بعدها، وتعلم كيفية إعادة تشكيلها واستبدالها بأفكار أكثر منطقية عن القطط التي طالما قد سببت لك الشعور بالضيق والتوتر. وحتى تصل لمرحلة تمسك فيها القطط أو أن تمر بجانبها دون خوف ستحتاج لبعض الوقت، فلا تستعجل الموضوع. وأخيرا، هل استطعت تحديد ما إذا كنت تعاني من فوبيا القطط؟ شاركنا بتجربتك من خلال التعليقات. وإذا رغبت بمشاهدة المزيد من المواضيع النفسية فلا تنسى الاشتراك بالقناة.